مرحبا يا جماعة، معكم شادي. طبعا زي ما انتم شايفين شريت هاي درون في كاميرا بدنا نجربه. طبعا هاي مواصفاته انه بسجل فيديو، بتطير بالطيارة، في عندك اوتو لما بدك تنزل يعني لاندنج، وفي عندك ريبليسمنت البطارية تتغير، 2.4 كنترول. هاي شكلها مع الشعة والإضاءة جاية في نفتحها نتوكل على الله ونشوف شو جوات العلبة. في كمان واحدة الجهة الثانية. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا أول شي زي ما انتم شايفين يد التحكم، وهي الدرون. نفتح البلاستيك هاي، في عندي هاي اليد. هذه مكان جوال صحيح، تحكم فوق تحت يمين شمال، قريبة من الاكس بوكس، كبيرة شوية. هون طبعا في حجار، وهي البتاع عاد الدرون نفسه. هاي الكاميرا، نشوف كيف التصميم تبعها. بس هدول ليش هيك ما بعرف. شفتوا كيف؟ طب هدولهم هيك يعني مثلا. طيب نكمل حنشوف شو في كمان في العلبة. انه لازم يكون في كتيبات. في شغلات لسه تحت زي ما انتم شايفين. في عندي ايد شحن شكله، لانه كيبل شحن. هنا في بطاريات او شي، بس ما بنشبك هاد. خلينا نشيل الكتيب، في الكتيب يكون موجود كل شي. زي ما انتم شايفين حاطين ايدين زيادة لها. هدول في حال انكسرت اشي يعني يكونوا موجودات. هذا شحن، كابل شحن بس. هذا زي ما انا سألت ليش هدول هيك، زي ما انتم شايفين كلهم بنعصوا حلو. هذا البرنامج تبعه بدنا ننزله طبعا اكيد على جوال من الجوالات. بيشتغل اب ستور على الايفون، وبيشتغل على الاندرويد. هذا الكتيب اهم شي عشان نحاول نشوف كيف نجمعها. زي ما انتم شايفين هدول هيك. هذا كيف تتحكم فيها. هذه لغات تانية. طيب نشيل هاي ونجيب الأستاذة هون. ما بعرف، مش راضية تعس معي. تشد، احنا بنقول انا عامة فلسطينية. ما شدت، ما بعرف ممكن. هون بطارية بتنشحن، البطارية نفسها ممكن يكون بنشبك. هاد بنشبك هون، شايفين كيف؟ هاي بنشبك هون، هيك بتشحنها.
بقول في شيء مش طبيعي. هيك ركبت. الكاميرا اشتغلت او لا يعني بس. هي كبير بس بدها احجار. نجيب احجار ونرجع. طبعا جبنا الاحجار. او البطاريات. الاحجار بلا ما تقولي حجر، شو حجر ما حجر. هذا 3 صغار. هنا جبنا بطاريات. لمسني يا راجل. طيب طبعا جبنا الجهاز. راح ننزل لعبة البرنامج اللي حكى لي عنه اللي هو اسمه XTCO. ندور عليه. زي ما هو مكتوب XT. كتبت CT. هو بغير لحاله الحروف. هذا طلع XT. هاي XTCO. طبعا هذا الايفون 11 للي ما شافه. في فيديو في القناة تقدر تشوفوه وتشوفوا المراجعة عنه. في مقارنة كمان كاميرا مع النوت 10. يعني في شوية شغلات. يتم التحميل. نصبر شوي عبال ما يحمل. توقف مؤقتا. ما بعرف برنامج كبير ولا شي قصة. خليه يحمل بس ثقيل يعني بالنسبة للجهاز. مش عارف انا كيف يعني الواحد بده يمشي معها. ماشي زي هيك. هذا بدهم ضلهم هيك يلعبوا مثلا ولا مش فاهم كيف القصة. ولا إلها لفة معينة ما بيجوا في بعض لو اشتغلت. صراحة مش فاهم لسه. خلينا نشوف البرنامج ينزل وبعدين بنكمل. طبعا على بال ما ينزل نشحن البطارية شوي ونجرب كيف تشحن. بس هيك يعني تشبكه خلاص. plug and go. لسه هاد طوال. طيب احنا عشان ما نطول مدة الفيديو، اللي حابب يكمل تجربة هننزل فيديو كامل كيف هنطيرها، واذا في اعدادات كيف هنعملها اعدادات. تحياتي لكم شادي. ما تنسوا اللي مو مشترك يشترك في القناة، اللي ما عمل لايك للفيديوهات يعمل لايك ويشوف الفيديوهات اللي قبل والفيديوهات اللي جاية. تحياتي لكم شادي.